الحين انا اوريك كيف اسوي الفورمات الجهاز. يدوي كيف اسوي فورمات من ريموت، كيف اسوي فورمات من ريموت الجهاز ده نفسه. شوفوا هو الجهاز ده هنشغل كيف اسوي. هنا فاصل هذا سلك، ركب سلك من جديد ودوس هذا مفتاح وهذا مفتاح. اول ما يشوف صورة الشاشة شيل هذا مفتاح، خلي دوس على المفتاح ده. تمام. الحين انا اشيل باور واروح صورة من شاشة. دحين انا اركب باور، دوس هذا مفتاح هذا مفتاح. بعدين انا اشوف صورة على الشاشة، سيب هذا مفتاح خليه، دوس على المفتاح ده الباك سبيس. 10 ثانية، 15 ثانية. اوكي. الحين انت شوف كيف يجي. هنا نروح الشاشة. شوفوا دحين انا هنا يجي زي كده، ينزل الكتابة الخمسة. بعدين سوي اوكي، انزل تحت يس. هناك شوف هو يصير فورمته. ارجع تحت هذا ويب كاس بارتيشن، دوس عليه، انزل تحت نعم. وبعدين شوف هذا اوكي، سوي بوت سيستم ناو، ريبوت سيستم ناو. شوف دحين هو يسوي هذا التشغيل والجهاز يجي فورمته. كل اعدادات تروح اعدادات من جديد. شوف كيف هو يجي هذا علامات دحين. شوف يجي زي كده. خلاص توصل. خلاص دحين انا اسوي فورمته. خش الاعدادات هنا فوق الاعدادات، خش هذا اخر واحد قبله. بعدين نروح تحت، شوف أداة ضغط مصنع، سوي هذا، سوي تحت أداة ضغط هذا، ديليت كل شيء. شوف دحين صاير فورمته، سوي إعدادات من جديد. شوف هو دحين صاير فورماتك. اوكي جايز، شوف دحين سوي من ريموت هذا. هنا عربي، سوي اوكي. بعدين اوكي. شوف يجي زي كده حق فوق. تمام، سوي اوكي. دحين انت روح على الجوال اندرويد، وش كلام، روح على الجوال اندرويد. دحين عندي في جوال هنا، دحين عندي انا في جوال هنا، سجل جوجل. هذا جوجل، افتح جوجل كلام هنا. Hey Google, set up my new device. شوف هو سوي بحث كلام، سوي next. شوف هو يحصل نفسه جهاز نفسه هنا، نفس الكلام، سوي next. تالي بعدين نفس الشبكة. تمام، حطوا نفس الشبكة، سوي كوبي. اوكي، شغل بصمة. بعدين اختار اي ايميل انت تبغى شغل، الايميل عندك. انا اسوي نفسه ايميل. اوكي، سوي لك ايميل حقي. شوف هنا اوكي، هو سوي دحين اشتغل فيه. شوف هنا تمام كل شيء.
دحين نسوي ريموت. اوكي قبول. نعم نعم. اوكي شوف دحين خلاص كل شي يشتغل معك. خش اليوتيوب، يشتغل يوتيوب على طول، ما لازم ندخل رقم سري ولا ايميل ولا شيء. انت خلاص من جوال سوي نفسه ايميل نفسه رقم سري، هو يشتغل معك على طول. لازم يكون موجود الواي فاي عندك. شوف خلاص دحين انا شغل اي فيديو هو شغل، اقدر شغل نتفليكس، اقدر شغل كل برامج. شوف خلاص دحين شغله. اسكيب اعلانات. شوف كيف فيديو يشتغل فول اتش دي، فول هاي ديفينيشن فيديو. شوف كيف تمام تمام. ودحين انا اوريك كيف سوي فرمته الجهاز ده نفسه. شوف ارجع من يوتيوب، في هنا تطبيق الجوجل بلاي. خش الجوجل بلاي، اقدر احمل برنامج العاب، اقدر انزل اي شيء. شوف هنا تطبيقات، شوف هنا العاب، شوف هنا تطبيقات، هنا في settings. شوف هنا نتفليكس، كل شيء موجود عندك. شكرا. Please guys subscribe my channel and hit the bell icon for new video notification. Thank you.